Calcul matriciel. Exercice 02. On donne la matrice A égale première colonne 0, moins 1, 1, deuxième 1, 2, 0, troisième 0, 0, moins 1. Montrer que A au cube moins A carré moins A plus I est égal à la matrice nulle. هذا السؤال هذا شفناه في التمرين، شفتوه في التمرين 01 qui concerne le calcul matriciel. بغيت نجاوب عليه بطريقة أخرى يعني مختلفة عن الطريقة الأولى. يعني الطريقة الأولى درت فيها غير لو كالكول ديريكت، حسبت أ كوب وحسبت أ كاري وحسبت وعندي أ وضفت ليها إي ودرت هذه العملية وفي الأخير وجدت لا ماتريس نول. الآن غادي نطبق واحد التيوريم مهم جدا، وهو كيتسمى هاد السؤال الثاني والثالث ما غنجاوبش عليهم لأن ديجا جاوبت عليهم في التمرين السابق. إذا دوزيام ميثود وهي اون فا اوتيليزي واحد لو تيوريم سميتو تيوريم دو كايلي هاميلتون. واش كيقول هاد التيوريم هذا؟ كيقول إلا كان بي دو إكس هو لو ديتيرمينون ديال واحد لا ماتريس أ، إذن لا ماتريس أ أنول سون ديتيرمينون كاركتيرستيك، يعني بي دو أ إيكال لا ماتريس نول. غادي نحسبو الديتيرمينون ديال le polynôme caractéristique de la matrice A. Donc je vais poser P de X égale déterminant A moins IX. ونحسب le déterminant لأن كنعرفو أن يعني les colonnes les éléments de la diagonale principale كنقص منهم هذاك X والآخرين كيبقاو هما يعني إذا اش غتعطيني 0 moins x c'est moins x, moins 1 غتبقى في بلاصتها، 1 غتبقى في بلاصتها، 1 غتبقى في بلاصتها. دوزيام إليمون د لا دياغونال هو 2 غنقص منه x، ها هي 0 غيبقى في بلاصتو ها هو، ثم 0 و 0 غيبقاو في بلاصتهم. لو تروازيام إليمون د لا دياغونال غنقص منه x، إذا غيولي عندي هاد الديتيرمينو هذا. إذا ديتيرمينو غنلاحظ مزيان، لاحظوا معايا مزيان ان هاد لا كولون هادي لا تروازيام كولون فيها جوج الاصفار مزيان، هذا مهم جدا. اذا هادي غادي تنقص علينا شويه ديال الخدمه. اذا غادي جو ديفلوب سو ديتيرمينون بارابور لا تروازيام كولون. اذا هذا الصفر هذا صفر، اذا ملي غادي نضرب في الصفر ملي غنبدا نديفلوبي في لو ديتيرمينون هادو غيعطوني صفر. اذا غيبقى غير هاد العدد هذا ها هو، وغنزول هاد لا لين وهاد لا كولون يبقى عندي هاد الديتيرمينو هذا ها هو، ولكن هنا خاصني نضيف في موان 1 على بويسونس لو نيميرو د لا لين، يعني النيميرو د لا لين هنا الرقم ديال لا لين شنو هو 3، وهنا لو نيميرو د لا كولون الرقم ديالها هو 3. اذا أس 3 زائد 3 غتعطيني ناقص 1 أس 6 هي 1، لأن 3 أس 6 عدد زوجي، موان 1 أس عدد زوجي كيعطينا 1، وغتبقى عندي موان 1 موان إكس فوا هاد لو ديتيرمينو. إذا هاد لو ديتيرمينو سي ان ديتيرمينو دوردر 2. إذا غادي نضرب موان إكس في 2 موان إكس ها هي، وغنقص موان 1 في 1، موان 1 فوا 1 سي موان 1، وغنعاود نقصها غتعطيني بليس 1. جو ديفلوب ساهلة، يعني هادشي ماشي صعيب هذا. Je développe et je trouve P de x, le polynôme caractéristique de la matrice A est égal à moins x au cube plus x carré plus x moins 1. Donc c'est le polynôme caractéristique de la matrice A. Puisque P de x هذا هو le polynôme caractéristique de cette matrice, donc A annule ce polynôme. بمعنى P de A, donc P de A égale la matrice nulle. و P de A شنو هي؟ راهي موان A au cube plus A carré plus A moins I. هاهي موان A au cube plus A carré، نعوض l'indéterminé x ب A، موان A au cube plus A au carré plus A moins I. منديرش موان 1 هنا، ندير موان I. هاهي إيكال 0، وغنضرب في موان 1 الطرفين باش تولي عندي هادي بحال هادي هاهي، لأن معنديش هنا موان. دونك غنضرب في موان 1، هاهي ضربت في موان 1 غتولي أ أو كوب موان أ كاري موان أ بلس إي إيكال 0. دونك لو ريزولتا دوموندي.
إلى اللقاء في تمرين آخر.